اللي بغيت نقول لكم جو ديزي البنات كاملين اللي كتفرجوا فيا، اي وحده فيكم مشموته، اي وحده فيكم دابا نيت باكيه وتغدرات وقلبها كيضرها ومصدومه، جلسي وقولي دروس الحياه لذيذه، حتى تلددي في داك الامل وقولي ها نعم، كتبي داك الدرس. كنصحكم تكتبوا الدروس، حيتاش فيما كيوقع لك شي شمته ولا فيما كتصدمي شي صدمه كاين المغزى منها، كاينه اون كونكلوزيون، باسكو الا ما جلستيش ودرتي اون كونكلوزيون سي كنتي حماره. دونك ملي اللي مشموته فيكم واللي دابا باكيه ولا ما قادراش تبكي ولا فيها الجعره ديال الدقه ديال شي بلان، تلددي، لان الحبيبه ديالي لي لوسون عمرهم ما كيكونوا فابور. اي لوسون فابور ما لوسون متوزه، باش نقولك اي درس فابور ما فيه حتى شي احساس ماشي درس، ما كيدخلش معاك مزيان. بحال النصائح اللي غير كتسمعيهم وانت ما واقفاش عليهم، ولا انت ماشي في داك المشكل باش تسمعي ديك النصيحه ما كتحسيش بالقيمه ديالها. خاصك تاكلي العصا مزيان وتقرملي ادغوات اغوش دوفون ديغيير اون مزيان عاد كتحسي بها. انا بعد اتلذذ في استماع لك يا حبيبتي، ربي يحفظك. قولي لصحاب الباك مبروك، مبروك لصحاب الباك، مبروك عليكم. هذه الفلسفه طبقيها على حياتك، انا مطبقاها. انا خويا عماد الحمار مطبقاها خويا. وي لو سون سي تري ديفيسيل ا فيفغ، ايوا حبيبه ديالي غتولفوا دقه مورا دقه، حتى كتولي قبل ما يبغي شي واحد يقول كتكوني قريتي ليه بلانو بحال هادشي اللي واقع لي انا. قبل مع السلام مع قريتي الفيلم. انا عندي 22 عام وكنفكر نقرا على برا من الزيرو بالضبط. كنعطي شي نصيحه ولا تترددي، قدي الغرض طحني، ما تخميش جوج مرات، سيري عاودي حياتك من الزيرو في كندا. Êtes-vous pour ou contre se venger des personnes qui nous ont fait se venger؟ شوفي رجعي اللور وتمنظري. لو كارما كيتكلف بكلشي، خاص غير شويه الصبر وغتفرجي بعيوناتك. ميمكنش ليك تو في دو مال ا كيلكان وما تفرجيش فيه، طوال الزمن او قصار. انت تو تو فونجي دو كيل مانيير؟ شنو عطا الله الخطط الجهنميه، كنت تعلموا بالخطط الجهنميه اللي كيطيحوا عليا ملي كنكون مفقوصه من شي مشكل وكنبغي نتلذذ، كنفكر لو كان بغيت ندير شرع يدي اش غيوقع. كيبان لي الشيطان كيدير ليا، كنتخيلو دايز من حدايا وكيدير ليا ولا كنلقاه كيدير ليا لو كان نجي ندعي على الافكار الجهنميه اللي عندي. لكن لا، ربي كبير الزين. ترجعي مارشا ريال وتمنظري ليا هكاك الدور وتشوفي بعويناتك. خاصكم تعلموا الصبر، خاصكم تعلموا تلاش ميكي، تلقى القنبه تسناي. والله الا سي كيسيون دو طون غتفرجوا بعويناتكم، يقدرك الانسان يقدرك وغتسناي. كاينه لا لوا ديفين، كاين سيدي ربي اللي غياخذ لك حقك. وهذا هو اللي كنتي كتثقي في الله وقلبك كبير ومعمره بالله، رجعي للور وتفرجي. هاديك هي لا فونجوس. واش غتعرفي تفونجي احسن من سيدي ربي؟ ما يمكنش. ريحي وارتاحي وتسني. ولكن الله يعطيكم السر، داكشي ديال كتفرقوا مع شي حد وتبقاي مقابلاه تدخلي من عنده بفوكونط وتبغي ما تبقاوش تقلبوا على بنادم دراك سدي على بوه. علاش كتبقاو vous accrocher à ريحه ديك لا بيرسون كي vous avez fait du mal؟ بنادم ضرك خاصك تحطيه سطل بلا تقرقيب. الشيطان صدق طياب العنب ما كيدير والو معاك لا والو. لا شحال من مره كيدير ليا راي كيقول لي عيقتي في هذه لا، وانا كنقول له صافي بصح لا صافي مي كنتسنى سيدي ربي يقضي الغرض. ميرسي بوكو نسرين. قلت لكم علاش ملي كتفارقوا مع بنادم ولا كيف ما بغات تكون لا غولاسيون توكسيك ولا الانسان اللي ضركم، علاش البنات كتبقاو ماكروشين؟ راه اول حاجه خاصكم ديروا بزز على طاسيلتك هي تو اغيت ليموراجي.
ما خاص تبقى واحد الكورون، واحد التيار بينك وبين ديك الانسان اللي ضرك، اللي شمتك، اللي غدرك، اللي قصحك، اللي تعدى عليك، ولي. علاش كتخليو داك لو كورون دايز، واحد التيار رقيق دايز بينك وبين ديك الانسان؟ نو. الا عزيز عليك راسك وفريمون تو بري كونسيونس بانه انت في دو مال، خاصك تحبسي داك التيار صافي. انا نعطيكم واحد لا تكنيك. لا تكنيك جربتها وصدقات ديال غادي نصبر 24 اور وعمري وقتك في ديك 24 ساعه. الله يجعلك تقرقبي وتنعسي، الله يجعلك تمشي عند الطبيب وتقول لي عطيني الدواء ننعس، الله يجعلك تبقاي ناعسه يومين 3 ايام حتى وكان غتلقاي بان دازت 3 جوغ ما هضرتيش مع داك الكيدار، كتبداي تبردي، كتبس كتقولي غنزيد نصبر نهار ما غندويش معاه، كتبقاي غدا وكتبردي حتى كتطلاشعي. Comment tu l'as trouvé l'extracteur dernière génération? C'est le bonheur. واو شي عصير كيصوب كي داير. درنا فيه البارح pour les enfants، درت pour la petite درت لا بيش، الخوخ، كاروت، ليمون. عرفت واحد الختوريه اون ديغي ان سوربي دايب، اون ديغي ان سوربي دايب، واحد التعليكه خرج ليا. تنبغيو ننتقمو عاد نبردو ولا ودابا تسميتو التبرهيش. اش غتنتقمي؟ الانتقام انا اللي كنعرف هو ديال الافلام، وبلا ما نعطيكم الافكار الجهنميه باش جاي لي البوليس دايني. انا كنعرف الانتقام هو ديال الافلام ديال الرعب، بلا ما نهضر تكون انتقام. اما تشري ليه الصداع تسحري ليه، انا والله اش باغا دير تنوضي انتقام ديال الدراري الصغار. ولكن غنعيق عليكم، شريت خيط من مينيسو فيه 2 متر ديال الشارجور. او لا بلاتي، عرفت شناهي خيط ديال الشارجور فيه 2 متر؟ واو كنموت عليك، انا كنموت عليكم وكنحماق عليكم. لا جونفونس بورت لا بواس، لا لوا ديفين، وما بيان سور ويلي الانتقام نعرف كديري بحال داكشي ديال سميتو داك الفيلم ديال جينيفر لوبيز، واحد الفيلم ديال جينيفر لوبيز في الاخر خلا الضرب وهو داك الدقات. عمري ما ننسى داك لو فيلم، سي ان فيلم كي ما ماركي. نسيت ليه. جينيفر لوبيز كانت مجوجه بواحد ان بيرفير نارسيسيك كون كيسلخها مسطي، وبغى ياخذ لها البنت وهربات كاع بدلات المدينه ولقاها وكان بغى يقتلها، ومشات تعلمات لا بوكس وجميع التخنشيش ديال القتال وفرش خاتو. هذاك نقول لك اختي واش غديري بحال جينيفر لوبيز في داك الفيلم؟ بردي الغليل انت ما قاده على والو، حتى السم شتي السم ديالو ما غتقديش عليه. اناف، برافو عليك. اناف الفيلم سميتو اناف. اييه بلو جامي انتقم واحد وبنادم. وفهمتوني ولا لا؟ ديري ليه بحال اناف وديري ليه وديري، وإلا لقيتي ما ديري وحلي الباب وسيري. هذاك انتقام لذيذ. انا فيما كنكون مفقوصه على شي وحده مصيفطه ليا ميساج راجلها دقدقه وما قدرت دير والو ايطو، كنتفرج في اناف كنبرد. نقرا الكومنت ديال فاطمه الزهراء واخا بلاتي. واش كنتو كلكم كديروا دوك كنا حنا كاملين كنديروا سبور دو ديفونس، ومن صغرنا حنا كنديروا الكاراتي، الايكيدو، كنديروا جميع دوك لي سبور ديال الافتراس. عمر شي ولد المرا ينهزرك يخافك تخلي ضاربوه. بغيت نولي بحالك في الشخصيه ما فهمتش. بليز نعطيلنا ليكستراكتور واعر لي زامي. الله يرضي عليكم، بداو تخسروا في الفلوس في الحوايج اللي كيكسبوا لكم الصحه، في الحوايج اللي كيعطيوكم واحد اللي كينفعوكم. تبقاو تشريو التخربيق. فهمتوا؟ مثلا هادشي انا انفستير في دو ماتيريال دو سبور، انفستير في هاد ليكستراكتور، انفستير في دي شوز اللي كيعطيوكم اون روتور كو دو تري بون شوز. فهموني؟ اسمعوا. Moroccan country. Comment pouvez-vous suivre les conseils sur les relations hommes-femmes par une personne qui a réussi aucune dans ses relations?
Mais t'es bête ou quoi? Rah, j'ai très bien réussi. لو كان بقيت مع un homme بحال un de mes ex, c'est là où je n'ai pas réussi. Accepter quelqu'un qui est plein de complexes, plein de beaucoup de choses qui généralement خاصو واحد 3 ولا 4 ans de thérapie ونبقى معاه, c'est là لانني هذه هي الفشل.